اللي عماله تطلع اشاعات بتقول لك ان ال 50 يورو ما تجيبلكش حاجه من ومين ده يا معلم اللي طلع اشاعة؟ مين؟ مين اللي طلع اشاعة ان مين بقى؟ مين بقى؟ فوتبوليستا ستور. جهز بس انت ال 50 يورو وتعالى معايا كده اتفرج يا يعني ده ايه؟ مش فاهم برضو، يعني ايه ده؟ يعني انت ليه بتتكلم عادي كده؟ يعني ازاي يعني انت ليه عادي كده؟ يعني ازاي؟ يعني ازاي يعني 50 يعني عادي؟ يعني انت بتشوف الناس عادي معاها 50 يورو في الشارع كده، يعني عادي ده؟ يعني احنا العملة بتاعتنا 50 يورو عادي، يعني ده شيء طبيعي اللي يبقى انا معايا 50 يورو عادي. انت عادي كده؟ يعني انت بتاخد باليورو؟ يعني احنا وصلنا للليفل ده؟ برتغال، كلاسيك برشلونه، كلاسيك البرازيل، البلاير اديشن هوم ليفربول واواي ليفربول، انتر ميامي البلاير اديشن، نيوكاسل العظيم. وادي يا عم ال 50 يورو ركب لك اي تاكسي وتعالى زورنا في المحل. يعني ان انت بتجبي علينا ولا ايه؟ مش فاهم. يعني مش فاهم. يعني انت عايز ايه؟ يعني يعني ايه ده؟ ايه ده؟ يعني يعني ايه المنطق ده؟ يعني بجد ايه المنطق ده؟ يعني حاجة يا حاجة يا لهوي، ايه ده؟